السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كما عودتكم أثاث ثقة دائما بجديد. بعد ما غابت la chambre بيلا اللي معروفة في محل أثاث ثقة، أثاث ثقة خمت في المشاهدين تاعها والزبائن تاعها ووفرناها لكم خاوتنا وضربوا عليها لمحة، ودوك نشرحها لكم إن شاء الله. خوتي خواتاتي، قبل ما نشرحوا هذه la chambre بيلا، جانا برعم صغير حب يشوف معنا la chambre بيلا اللي حضرت في اثاث الثقة، وهو يقول لكم كلمته. واش تقول لكم؟ سماك الله، يقول لهم. ما نعرفش. انت واسمك؟ رشيد. وين تسكن؟ زعترية. هذا خونا رشيد برعم صغير راهو في محل اثاث ثقة، جا اليوم المحل اثاث ثقة وحب يقول لكم على la chambre واسمها بيلا. واش تقول لهم نتايا؟ عجباتك شابا؟ الله يبارك. خوتي خواتاتي، بعد ما شفتوا la chambre بيلا هذه اللي غابت على محل اثاث ثقة، اثاث ثقة خمت المشاهدين تاعها والزبائن تاعها، وفرناها لكم خاوتنا. toujours la garde-robe تاعها اللي تخدم 2 متر 40، ال design تاعها يبقى هو هو. هاوليكم خاوتنا، زمنا côté gauche côté droite يشعلوا بال LED. الباب الوسط تاعها كذا ومثل خاوتنا تشعل بال LED. finition هذه حاجة حنا معروفين بها على كل حال، حنا la base تاعنا هي la finition. خاوتنا نبداوكم ب la garde-robe. la garde-robe تاعها اللي قلنا فيها 2 متر 40، فيها 3 portes، فيها 3 بيبان مزرقه. نبداوكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. ترفد خيرك. يلا نروحوا لل milieu تاعها. ال milieu تاعها اللي درنا فيه طاجيره، هنا تجي تانك، هنا في ال plan حاجة من نوع رفيع. نزيدو نروحو troisième porte تاعها. troisième porte تاعها كذا ومثليه. كي نقولوا 4 les étagères toujours نقولوا 5 طبقات. ترفد خيرك. يلا خاوتنا la finition واش راكم تشوفوا من برا تشوف لداخل خاوتنا، هاي لكم. وحنا ماذا بينا ان شاء الله اليوم قراب على جال confirmons، حنا ماذا بينا جونا للمحل ان شاء الله ويشوفوا بعين الاعتبار ويعطونا راي، واللي يكونوا بعاد ان شاء الله مع الحاج الصحي انت اقعد في دارك وانا نجيبها لك وخلص في دارك. خاوتنا بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها روحوا le lit تاعها. le lit تاعها اللي خرج تحفة الله يبارك. هنا مخدوم بال antitache، هنا درنا له motif حاجة من نوع الرفيع. هذا ال motif تلقاه متلاصق مع la coiffeuse على كل حال. وهنا درنا له design مخدوم بال LED ثاني خاوتنا. نزيدو نروحو la table de nuit تاعها. la table de nuit تاعها ثاني خرجت تحفة الله يبارك. درنا لها قاعة زجاجيه في البرونز، هنا في الزجاج هنا درنا لها motif يشعل بال LED داخل الزجاج. هنا درنا لها un tiroir كبير الله يبارك، bien fini propre، حاجة من نوع رفيع. وهنا درنا له un design ثاني كي كنت متابع مع le lit ولا la garde-robe ولا la coiffeuse، خدمة واحدة. خاوتنا نزيدو نوضحو مليح. le lit تاعها اللي نخدم 1 متر 60 على 1 متر 90، من table de nuit ل table de nuit يخرج لك ب 2 متر 70، حاجة تحفة. خوتي خواتاتي، بعد ما شفتوا le lit تاعها نروحوا la coiffeuse. la coiffeuse تاعها ثاني خرجت bien finie، خدمة متقونه الله يبارك. الزجاج تاعها بال biseau، le motif هذا يشتوه في le lit تشوفوه هنا في la coiffeuse، مخدومة style bureau. درنا فيها deux portes ouvrantes، زدنا لها deux tiroirs. هنايا un motif يخرج style bureau. ثاني فيها قاعة زجاجيه في ال bronze. les motifs هذوما يخرجوا بال LED. finition في محل اساس ثقة معروفة خاوتنا. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه وشرحنا هذه بيلا اللي غابت في محل اساس ثقة وصلت عليها الطلبيات للزبائن تاعنا ومشاهدين تاعنا، حنا وفرناها ودرنا لها السعر تاعها ب 16 و800، فيها النقل والتركيب على 58 ولاية. خوتي خواتاتي نزيدو ن proposer لكم le pack. le pack يبقى toujours promotion. هذا le pack في محل اثاث ثقة يبقى هو هو، au lieu تاليتي ب 6 مليون، عند محل اثاث ثقة تديه 3 مليون 500 برك. خاوتنا فيه matelas D 30، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع ريش. وهذا au lieu اللي تشري 3 مليون 6 مليون، في محل اثاث ثقة تديه 3 مليون 500، واصل راكب حتى باب الدار ان شاء الله. خوتي خواتاتي كما عودناكم دائما ان شاء الله تكون هذه بيلا نالت الاعجاب، واثاث ثقة خمت المشاهدين تاعها والزبائن تاعها، وفرناها لكم ب 16 و 800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية. خوتي خواتاتي واش نقول لكم؟ نقول لكم ان شاء الله دائما نكون خفيف عليكم، ونقول لكم من هذا المنبر بعد الكلام سلام.